والصحه. هانتوما كتشوفوا الشكل النهائي كي جا، هانتوما كتشوفوا المسمن ديالي كي جا تبارك الله، جا مورق وجا رطب غزال تبارك الله. هانتوما كتشوفوا ما تشبعوش منه. ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع العائلة والاصدقاء والحباب ديالكم. هانتوما كتشوفوا، شوفوا تبارك الله كمورق من الداخل وخاوي. هانتوما كتشوفوا. ايوا نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير، وما تنساوناش بالدعم ديالكم و les j'aime ديالكم. الله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين يا رب. اليوم بغيت نشارك معكم ان شاء الله نهار جديد هذا وفيديو جديد ان شاء الله. بغيت نشارك معكم الملوي ديال الشحمه. غندير الملوي ديال الشحمه هذا النهار. عندي هنايا جوج كيسان ديال الطحين ديال الخبز الرطب، هذا راه كاين جوج كيسان. بسم الله، غنغربلو. وعندي جوج ديال الكيسان عاود ديال الفرص هذا الحرش، غنزيد منه غير كان كيجيو رائعين هاد الملاوي هادي، كيجيو زوينين، كيجيو لذاذين واقتصاديين. هذا هادو جوج كيسان ديال 4 الكيسان ديال الفرص الحرش وجوج ديال الفرص الرطب. انا غندير الملحة وندير سنيده. هادشي ما دير حتى شي حاجة من غير الملحة وسنيده وميها دافيه، ميها غير دافيه. ومعلقة ديال سنيده ما عامراش كبيرة. بسم الله. دابا انا غنعجن العجينة ديالي. بسم الله. المهم العجينة ما تكونش ثقيلة ما تكونش خفيفة. انا سبقت العجينة هي الاولى وعاد نقص الشرموله نصغبها باش تفتح لي العجينة مزيان. هنا غندلكها شوية ونديرها بحال اللي كانت تطلق راسها بيدها، نخليها تنهمتها نوجد الشرموله ديالها ونطلق على خاطر. هانتوما كتشوفوا العجينة. العجينة تكون رطبه، هانتوما كتشوفوا. غندير واحد البلاستيكه، ندير لها شوية الزيت، ندير واحد البلاستيكه ونخليها تطلق راسها بيدها. بسم الله. ندير دابا شوية ديال الزيت، نديرها ونجيبها ونديرها بحال هاد البلاستيكه نخليها. هانتوما كتشوفوا، هانتوما العجينة رطبه خفيفة. ايوا خليكم معايا دابا انا غنمشي نصاوب الشرموله ونتلاقاو ان شاء الله. اذا ما درت الشرموله ديالي غنرجع فيها العجينة، لان راه راسها مزيان. هانتوما كتشوفوا العجينة. بسم الله. هاد البلاطو بالزيت باش ما يلصقليش فيه الكويره ديال العجينة. بسم الله. الكويره نديرهم غير صغارين، دابا غندير وحدي في قلب وحدي. هانتوما كتشوفوا. العجينة راها خفيفة. وإذا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع العائلة والاصدقاء وشاركوه مع العائلة ديالكم اللي كتعرفوه. بعد ما ساليتها غنغطيها بواحد الميكه باش ترتاح، ترتاح شوية ونرجع معاكم. بعد ما طاحت العجينة ديالي انا رجعت معكم. غنبدا بالاولى ان شاء الله. هذه انا غنبدا بهذه الاولى. العجينة راها مرخيه، راها رطبه، راها طرية، غير كتمشي. كنمشي حتى للطراف، نمشي للوسط باش ما تبقاش غليطه، جامع غليطه بزاف مدقسه. انا كندير الشرموله كاملة. كيجيو هاد الملاوات الشما كيجيو لذاذين، كيجيو بنانين بزاف. المهم كلشي كيعرف يدير هذا المسمن. انا كنقول الملاوي هو المسمن. انا ما كنديرلهاش بزاف، انا غادي غنديرها في قلبها هذه المسمنه. نزيد معاكم الحيده. نزيد معكم غير هادي ونبقى مستمرة حتى نسالي ان شاء الله يا ربي. عندنا من هنايا باش هذه الخلطة الزيت ما قلت لكمش، درت لكم هنايا فلفله حمراء ديال الزيت باش كيعطيني اللون. voilà باش نبقى معكم هنا مستمرة حتى نسالي. من بعد ما ساليت دابا انا غندير هذه الاولى بها بديت. لا غير ما درتيهاش حتى بزاف الحاجات بدات تورق، ماشي انا كندورها هكا باش كتورق لنا. هكا كنقلبها حتى تطلع. هانتوما كتشوفوا كيف طلع تبارك الله. ملي كتبقى تقلب فيها وتعاود قبل ما تدخل الطياب، غير كيدخل الطياب غير تشد راسها قلبوها، عاود تشد راسها من جهة على ظهرها قلبوها باش كيجيو مورقين، كيطلعوا كيجيو مورقين كيطيبوا على الطرف. هاي طابت. لا نزيد معكم وحده اخرى. هانتوما كتشوفوا كيجيو مورقين تبارك الله، كيطلعوا في المقله.